خرجت تاع الشعب اليوم على جال ثلاث حوايج. الحاجة الاولى يروح بدوي، الحاجة الثانية يروح بن صالح، الحاجة الثالثة يروح بالعيس، ومن بعد ينتخبوا رئيس ويعاود تسقم البلاد ان شاء الله. ورانا مع مؤسسة الجيش الشعبي الوطني. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. خافوا ربي فينا، حابين نحن ننظفوا بلادنا من العصابات. روحوا رحلوا، dégage. 20 سنة وانتم تاكلوا في البلاد، dégage dégage. تحيا الجزائر، dégage dégage. ونريد من بن صالح وحكومة بدوي الرحيل الرحيل الرحيل. نريد حكومة جديدة يشكلها الشعب الجزائري. الجيش الشعب، خوا خوا. قايد صالح، قايد صالح، اتكل على ربي ورانا معاك، رانا معاك. نطلب من هذه العصابة الرحيل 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 حاليا، لأنهم بانوا باللي ما يحشموش، خونة ولاد فرنسا، سراقة 60 سنة وهما فوق ظهورنا. وهذه البلاد هذه normalement راهي دولة عظمى وعندها حق الفيتو، راهي 2 millions 300 et quelques. Normalement ماهيش كي هذاك رخيص قالنا سوريا. Normalement راهي كون جا راجل كون قلبها كيما كوريا، كيما الجابون، كيما الالمان. وشكرا.